رحب حلف شمال الأطلسي الناتو بالإصلاحات الجارية في جورجيا، وأكد أنه سيساعد تبليسي على الانضمام إلى عضوية الحلف. جاء ذلك على لسان الأمين العام لحلف الناتو ينس ستولتنبرغ خلال مؤتمر صحفي مع رئيس وزراء جورجيا في تبليسي. الأمين العام لحلف الناتو التقى بقيادة جورجيا وزار مركزا لتدريب الناتو بالقرب من العاصمة. دعا ينس ستولتنبرغ أيضا روسيا إلى سحب قواتها من أبخازيا وأوسيتيا الجنوبية، وقال إن الحلف قلق بشأن تعزيز الكرملين للقوة العسكرية في منطقة البحر الأسود.